والدراري، شكون اللي عاقل نهار فاميليا زملات لي موصل reaction وبدات كتوحوح؟ ترى سخونة صاحبي. دروكا غادي يبان سدوا البيبان انا باللي كان. عرفت هاد النوع هذا اللي كيكون زوفري بلا قلاود، فهمتي؟ قسما بالله ومشيتي تزوجتي بها ولا شي لعبه وفرزاتك في شي برتوش، يعني عزلاتك، الله يموك تتولي دير 12 في الليلة يوميا. سخونة صاحبي، سخونة بزاف، راه 700 درجه في فهرنهايت اصاحبي. علاش كنهضروا؟ واش فهمتي ولا لا؟ السيدة سخونة بزاف اصاحبي، اي لعبه شافتها كتسخن عليها. مشيتي تزوجي بها ولا كرك الدروج ما تبقاش تطلع فيهم، ولا راه بقيتي طلعتي فيهم بالرب، ولا درتي ها ولا ها غتشوك مع العائلة تقول لهم بارد. النوع صاحبي سخون بزاف اصاحبي. عرفتي راه كنا كنسمعوا دوك القصص ديال الراجل هربت ليه المراة كيبات يحرس فيها ولد القح، يبات يحفر فيها المكبوس ولد القح. راه بحال مكوك العكس والصحيح دابا، الله يمك تتهرب تساب الرب وتولي تداعي على المتعة، الله تدعي بالرب.